ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني رجعت لكم تاني بروتين جديد. بس قبل ما نبدا الفيديو نصلي بينا على النبي على افضل الصلاه والسلام. روتين النهارده بقى خفيف كده، ولا تنظيف ولا حاجه، هو من على الوش يعني، هروق من على الوش، لان انا كنت اخر مره مروقه معاكم وماسحه وقفلت شقتي ورحت عند اختي، قعدت يومين لحد ما جوزها رجع بالسلامه. وجيت بقى الاقي الشقه نظيفه، قلت لا هروق بس كده، اسوي مطرح ما كنا العيال نايمه ومطرح ما احنا كنا نايمين. مطرح ما قعدنا بالليل مثلا. قلت بقى ايه، اعمل لكم روتين خفيف كده على قلبكم، عشان ما تنسوناش في اللايكات والشير والاشتراك في القناه، واللي اول مره يشوفني يشترك لي في القناه. وانا بحيي كل اللي بيقول كلمه حلوه في حقي، وبرضه بحيي اللي بيقول اي كلمه برضه مش كويسه، برضه تسلم او تسلمي. بس يعني ما يا ريت ما تملوش يعني مني، ولا تزهقوا من روتيناتي. هي ده بيتي، ده شقتي الصغيره المتواضعه. اما بيجي لي فرصه اروح عند اختي بعمل، اما بيجي لي فرصه بروح عند ماما بعمل. بس ما تزهقوش، ما عنديش اللي عنده حاجات جديده اعملها، لان انا بشوف الروتينات بتجيب نسبه مشاهده احلى من المقالب، احلى من الهزار. ممكن تكونوا كل واحد حاببني حابب ان يشوفني في حاجه معينه. اللي وصل بقى لحد هنا كده يصلي بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. انا هنا بقى كده مسكت الاوضه، طبقت البطاطين، طبقت الكبريتيات، في شيء بيستغطى ببطاطين وشيء لسه ما بيستغطاش. احنا عندنا عامه الجو ساقع، انا لقيت الجو ساقع عندي عن اختي ما كناش بنستغطى وفاتحين الشبابيك. انا عندي هنا مش عارفه ساقعه يعني. مش عارفه ليه. حتى الساعة بتنيم طول ما انا اكون عند اختي، او ممكن يكون عشان تغيير المكان ما كناش عارفين ننام. هنا جينا كله اتدلق يعني، كلنا نمنا يعني. اخواتي عيالي قالوا لي حتى هنا ماما الساعة، بص الجو ساقعة نيمتنا. هناك كنا حرانين، ولا انا ولا عيالي كنا عارفين ننام، برغم المكان اوسع من بيتي، وفي امكانيات كتير حلوة. بس عيالي مش ممكن يكون كل واحد واخد على بيته بقى، ما حدش بيستريح على بيته. ما هو فعلا ده على رأي ماما، كانت دايما نيجي نقول لها تعالي يا ماما اقعدي معانا شويه، تقول لي ما حدش بيستريح في بيتك، تاكلي براحتك، تقومي براحتك، خش حمامك براحتك. في وسط الليل لو جعتي تقومي تاكلي براحتك. بتختي بيتي، بس برضه لا، ما حدش بيستريح الا في بيته فعلا. في بيتي وفي بيت والدتي. فعلا عيالي يقولوا لي لا يا ماما احنا بنستريح عند تيتا. عشان هي ستهم، هي اللي مربياهم، ربنا يخليها لي يا رب، ويطول في عمرها لحد ما اتجوز عيالي كده يا رب. فعلا هو اللي صدق، اللي يعني فعلا ما حدش انا جيت، انا ارتحت في بيتي، برغم ان انا اختي ما فيش حد غريب معانا، حتى لو ابن عمي موجود، حتى ابن عمي والله بيزعل مني ان انا بروح وهو هناك ما بباتش. بيقول انت بتيجي تباتي وانا مش هنا وما بتباتيش. انا كنت اول مره بات عند اختي من ساعه ما خدت شقتها الجديده دي، اما جوزها سافر، وهو زعل واتضايق ان انا ما باجيش وهو موجود يعني. بس لا، انا هوعده بعد كده هبقى اروح عشان ما يزعلش. هو راح جه، مش جوز اختي، ده ابن عمي، ده اخويا، احنا متربيين مع بعض، وده اخويا مش حد غريب يعني. هنا بقى كنت روقت اوضه الاطفال، دخلت برضه اسوي هنا السقف بيوقع البياض، الميه كانت راشحه من عند الجيران ونشف وبيوقع البياض بقى. انا لو نفضته هيبهدل لي الارض وانا مش همسح. هجيب بقى المكنسه بالكهرباء واشفط الصراحه المكنسه جميله، بتشفط كل حاجه. هعمل بيها هشفط بيها البياض ده كله، الجير والحاجات اللي واقعه دي كلها هشفطها بالمكنسه بدل ما ارميها وبهدل الدنيا. لا، انا هعملها بالمكنسه، وهي هتشفط ده كله يعني. وبتشيل برضو الترابه الناعمه اللي لو في المفرش حاجه، الترابه الناعمه اللي نازله هتشيلها الصراحه، بتخليته قشطه الصراحه. قلت بدل ما اشيل وانفض وبهدل الدنيا، لا انا كده كده انا بروق من على الوش يعني، ما بروقش الترويق اللي هو ان انا هشيل وامسح وانفض واشيل المفرش، لا. وهي كل حاجه زي ما انتم شايفينها زي الفل، هي لو هي في حاجات بسيطه بس مطرح ما نمنا. عيالي لو هيقوموا قاموا، حد يطلع كتاب، حد يطلع حاجه، بس هي دي الكركبه اللي في الشقه كلها يعني. الحمد لله يعني، انا كنت سايباها ومروقاها، وانا ما بحبش اروح في حته لما ولا يبقى عندي غسيل، ولا يبقى شقتي فيها حاجه مش مترتبه. لازم ارتب كل حاجه قبل ما اما اخرج، ما اعرفش ايه اللي اما اخرج ايه اللي هيحصل. يمكن انا يحصل لي حاجه، يجي الناس تلاقي شقتي نظيفه. يمكن اي حد من عيالي يحصل حاجه، بعد الشر عليهم، ما اشوفش حاجه وحشه فيهم. حصل حاجه، ربنا يعني يعني ما حدش يعرف ايه اللي بيحصل.
اهم اجي الاقي شقتي نظيفه، ما عنديش غسيل، تبقى الدنيا رايقه كده وخفيفه كده علينا، علشان تدينا حماس حلو. لما الدنيا بتبقى نظيفه الصراحه بتدي الواحد طاقه حلوه وحماس حلو. ويلا بقى اللي مكسله، انا بيجي لي وقت بكسل، ما بقاش عايزه اعمل حاجه. اما ببقى مخنوقه، الواحد بيجي له خنقه كده، ربنا يكفينا شر الخنقه. ما ببقاش عايزه اروق، ما ببقاش عايزه اعمل اي حاجه. بقعد شويه كده لحد اما كل حاجه تتفك، فينا شر الخنقه. كل حاجه يعني ربنا يبعدها عنا وحشه، بس الواحد الانسان ما بيتغطاش عن الخنقه. مش هنعيش حلوين قوي قوي حياتنا كلها، ولا وحشين قوي قوي في حياتنا كلها. بيجي وقت الواحد بيتخنق، بيجي وقت الواحد بيتضايق، ما بيبقاش عايز حاجه. لا، قومي بقى اللي متضايقه تقوم تسمي الله كده وتقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتقوم تشوف وراها ايه وتعملها، وترمي همومها على ربنا. تبات رمات وتسبح، مش عارفه بيقولوها ايه. هو في مثل بيتقال كده يعني، ربنا اللي عالم بحالنا، اللي متضايق من حاجه ربنا هيفكها ان شاء الله. انا عندي امل كبير قوي في ربنا، ان بعد الخنقه اللي احنا فيها ربنا هيفرجها ان شاء الله باذن الله، وهيكرمنا ان شاء الله باذن الله. وربنا ما يحوجنا لحد ولا يحوج اي حد لاي حد. واهم حاجه يكفينا شر المرض، ويكفينا كلنا شر المرض يا رب. يكون بصحتنا كده، احنا اللي بنعمل كل حاجه، وما حدش ييأس. ما حدش انا برغم هبوبة كلها بحب اضحك لان هو ربنا اللي عامل كل حاجه. ده بقى كان شويه غسيل نضاف، كنت انا نشره في المنشر الداخلي. دخلت على الصاله بقى انا الاول كده، السفره هي نضيفه، ما فيهاش كركبه لسه، ما بتناش الدروس هتبدا بقى النهارده ان شاء الله باذن الله. كنت سايباهم في المنشر الداخلي منشورين، وجيت ما لميتهم وقلت اطبقهم بقى. دي حاجات جوزي كلها، مش تقيله يعني، حاجات جوزي، مش ما فيهاش احنا لينا حاجه، لان انا كنت غاصله لينا احنا كل حاجه، وما فاضلش الا طول وايه. ونسيت اقول له حتى ايه، تبقى تدخل البلكونه نرميهم من على المنشر. هو ما لمش، انا جيت بقى شلتهم وقلت بقى ايه اطبقهم واشيلهم له بقى في الدولاب كده. ما عنديش الهدوم الخروج اللي احنا جينا بقى ايه هولع فيها في الغساله. وعيالي اهو ربنا يهديهم في الاوضه قاعدين بقى. ربنا يهديك يا يوسف يا ابني، قاعد بيذاكر. قال لي بقى يا ماما انا خلاص هاخدها جد السنه دي بقى عشان يجيب مجموع حلو. ربنا يهديه، كان بيلعب في اول السنه. اهو ربنا يهديك يا يوسف وتجيب لي مجموع السنه دي وتذاكر كده يا رب. ربنا يقويك كده على المذاكره، ويهديهم لي يا رب، ويهديهم يا رب. كده بقى هطبق له شويه الغسيل، واقوم داخله رصاهم. الواحد اما بيروق اول باول الدنيا بتفضل نظيفه الصراحه. انا دي يعني ده انا من يوم الخميس ما كنتش جيت على شقتي وروقتها وقفلتها ومشيت. هو جوزي اللي كان قاعد فيها يعني، مش وجوزي وحده يعني، مش هيوسخ حاجه، مش هي ولو فضى ازازه هيملاها. لا الصراحه جيت لقيت الدنيا نظيفه يعني، مش الحمد لله يعني. كده دخلت الهدوم. اشيل بقى ايه بقى، اروق الكنب، انفض الصالون. هو متروق كل حاجه نظيفه زي ما انتم شايفين. يعني حاجات من على الوش هكنس بالمكنسه، حاجات اللي هعملها من على الوش الحمد لله يعني. هنا بقى دي بقى هدايا جوز اختي بقى ايه جاب لنا الهدايا. جاب لنا كلنا زي بعضينا. جاب جلابيه لجوزي، دي جلابيه لجوزي. وجاب لي يوسف ابني، كان فرحان بالجلابيه قوي. هو عنده واحده سودا يوسف، بس كان عايز واحده تانية. هي على يوسف ما شاء الله. ربنا يخليك يا محمد، زي ما بسطت عيالي وبسطتنا كلنا وترجع يا رب تحج حجه كبيره كده يا رب، وعقبال العوده يا رب، ويكرمك يا محمد. على قد ما انت بسطتنا وبسطت عيالي وبسطت كل الناس يا رب، وفرحت. حتى المصليه دي جايبها للاستاذ بتاع بنتي، قلت له ده الاستاذ عايز مصليه يا محمد، جاب لي مصليه. ودي جلابيه امل، لا دي بتاعت اروى. جاب لي انا وامل واروى زي بعض، ويوسف وابوه زي بعض. جاب لنا احنا نلبس احنا اسطمبه واحده. ربنا يخليه يا رب ويكرمه ويزيده من رزق ربنا يا رب. ربنا يكرمك يا محمد زي ما بسطتنا وبسطت عيالي يا رب. وتطلع الحجه الكبيره ان شاء الله باذن الله انت ومراتك، لان انت تستاهلها. دي بتاعت انا بقى،
بص زي عيالي، جاب لنا احنا التلاجة، قال لي طب، وجاب لي الخمار اللي انا لابساه ده، وجاب لي اروى وامل كل واحده اسوره. دي اسوره اروى، الاروى امل عينه بتاعتها، دي الاسوره بتاعت اروى جايبها لها برضو من هناك. والخمار ده هو اللي جابولي، كنت هاخده مش الوان، قال لي لا خديه الابيض عشان التصوير، عشان لما تيجي تصوري تبقي شكلك حلو في التصوير، ما يبقى حلو يفتحك شويه. قلت له والله ما هكسفك يا محمد زي ما انت عايز. انا كنت اخد البياض ده اسمر، هو ما رضيش، قال لي لا خدي ابيض عشان انت بتعملي تصوير وروتينات عشان تصوري. ورحت قلت بقى انا هلبسه في اول روتين من بعد ما جيت من عندك يا محمد. ربنا يكرمك يا رب ويديك على قد نيتك، ويشفي لك مراتك ويرزقك يا رب، وتلاقيه في عيالك يا رب، وربنا يهدي لك عيالك يا رب. بس كده كنت خلاص خلصت الترويق. كده بقى هخش على هعمل الكنب دوت برضو، هو متروق. بس كده بقى انا هكرس بالمكنسه. هعمل بلكونه هي اللي فيها تراب، كان جوزي بيقول لي في هوا بتراب. هعملها بس بالمكنسه كده بدل ما لان انا مش هشيل وهنمسح. بس كده هكنسها وخلاص كده هيكون الفيديو خلاص يعني خلص. مش الدنيا نضيفه زي ما انتم شايفين وزي الفل. ما احنا ما قعدناش بقى ومشينا وقفلناه ومشينا، ما فيش مدرسين جت ال3 ايام دول. هنبدا بقى النهارده من يوم الاحد بقى ان شاء الله باذن الله. المدرسين هتبدا تيجي لحد يوم الاربعاء، وبدل الدرس 2 و3 يعني بكره 2 بعده 3 بعده 2. ربنا يقوينا بقى على العيال ويقوينا بقى في الدروس دي. وانا ما بطلعش عيالي ما يبقوا تحت عيني احسن، عشان اشوف المدرس بيشرح ازاي وابقى متابعه عيالي واعرف اذاكر لهم انا كمان. مش ما هو اللي بيأخرنا على الفيديوهات ان انا ما اعملش روتينات كتير هو عيالي، علشان المذاكره والدروس والمدرسين. الواحد بقى يكسل يعمل روتينات. يلا بقى اللي بيتفرج عليا اول مره يدينا لايك كده ويشترك لي في القناه ويفعل لي زر الجرس، وكومنت حلو كده تقولي لي ايه. ربنا يكبر بخاطرك، وربنا ما يحوجني لحد. اهم حاجه الحوجه، محدش، ربنا ما يحوجني لحد ويرزقني من عندك يا رب. بصوا الهوا عندنا جميل، بالنهار حلو بالليل ساقعه. الجو جميل عندنا. مش عارفه اروى ما بتذاكرش معاهم ليه. بس كده كنت خلصت اللي ورايا. بقى هحط الكراسي بقى ونستنى بقى المدرس اما يجي بقى كده على نظافة. وده كان في نهاية الفيديو. ويا ريت اللي شاف الفيديو يدينا لايك وشير واشتراك في القناة ويفعل زر الجرس، واشوفكم على فيديو جديد، ومع السلامة.